المر. اوه الفرع. كيف هذا؟ حبابك يا ان شاء الله كويس. كويس. الله يسلمك. الله يسلمك. الله يبارك فيك، كيف ان شاء الله تمام. كويس؟ الحمد لله. والله انت المرة انا داير اسالك سؤال كده والله. يا ناس جاي بس النهار الحار ده داير اسالك سؤال، ليش شنو؟ المرة انا قايل لها شنو انت يا اخي؟ في شنو؟ اخت ناس مرغني الكبيرة دي اسمها منو؟ مرغني الكبيرة. اي. اسمها ستنا مالك. الو، اي هدي انا جنبك. شوف يا المر، نقوم اخوي هنا دي وافضل اكلم اخوها بس. اكلم اخوها نقول له شنو؟ هسه كيف نقول له شنو الزول ده؟ نقول له شنو؟ لا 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 لا، زول ما تدخلنا في كلام من النوع ده. الزول ده يمكن يكون بيبقى له ولا قريب ولا عنده معاهم علاقة. ما بيبقى له ولا حاجة، الزول ده غريب، انا ما شفته تب في الحلة دي. قوم راح اخوي. لا والله انا شبك زي دي ما بدخل فيها، تدخل فيها براك. عندك معاهم كلام قولوا انت، لكن انا لا بدخل نفسي في شبك زي دي ولا شتين. سمع، قوم راح، قوم راح المحطة. قوم. لكن انا على المحطة آه. نمشي، لكن قوم. سيره الزول ده ما تجيبها لي هذا ما ثاني. بجيب، خليته مرغن اخوه ده ما نكلم ولا حاجة. قوم هذا راح. شيء العصاطي دي. قوم شيله. ما ابقى ماري. من الطاقية هي ذات. اكيف انا؟ هو الملهوف ده؟ هلا هلا هلا. اوبا حديد. شوف زولك. منو ده؟ والله ما عرفته. زولك الخضرس، هذا الخضرس الصغير. الله قالوا عرست مرة من حلة الردي. ما شاء الله مرطبه. يا اخي الزق علي اليمين الجنة ده مما قام والله ما رزق. يعني. قسما بالله امور واضحة. المرة دي قالوا كبيرة. أها. والله كبيرة عله ما شاء الله، ادت قروش وشد علينا والله. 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 اريد حالنا صور. انت المر تعرف تسوق؟ لا لك الرحمن حسن. ها؟ جيت والله انت تسوق لك الحمير ده ساكت. اي والله. زول. بكوس. بككس يا زلمة، في كلام والله ما شاء الله. والله لقيت لك واحد 83 المر زي ده، ولا لقيت لك شغل زي ده. زول. والله لقيت لست كساي والله ما عندي مشكلة. ها؟ ما شاء الله. ما مر ده بقى حقارة عديل. انا حكون عكم الزول ده علي باليمين، مر ده بقى حقارة. انت زول اقيف، انت بتعني ده؟ هاي. انت زول مجنون؟ ده ما خطيب الصور. كيف ختم 200 ذاته؟ هذول ها والله انت بتدخلنا في ذنوب علي اليمين. ارح يا اخي والله القطيعة دي علي اليمين تدخلك وتغطي حجرك. كلام كيف؟ شنو ذات البنت دي؟ ويا المر. بسم الله الرحمن الرحيم يا اخي، دائما خالعني يا اخي، في شنو يا زول؟ يا اخي لك شنو يا المر يا اخي؟ أها. انت بتنوم ساي؟ قبال ما نجي اديك شمار الحلة يا اخي. يا اخي قول الحلة كلها ماتت، الحلة كلها غرقت، قول الحلة اللي حصل في اي حاجة يا اخي، تجيني الساعة 2 صباحا تصحيني يا اخي، هذا الكلام ده كان شرطنك. يا اخي ما مشوط عني كلاب ولا حاجة يا اخي، رغيه وخد ترسه. مالها؟ يا زول كانوا شافوها في زقاق واقفة لها مع واحد اخضراني كده طويل سواقر قاق راسه مسوكب، كانوا واقفوا معاه في الزقاق. اكلمك منو؟ كلمني عميش. عميش؟ أي. عموش. عموش. اسمه عموش. يا اخي مالك مال اسمه، قوله زي ما داير. بس خلاص قوله، لكن افهم منه الكلام سمح. عموش ده معناه زول بشوف، وانت بقى دليل لك عموش. اقول لك كلام. أي. هذول كانت واقفة معاك بيل. أي. المسوكب ده. أيوة. ابراس المسنوح ده. أي. ده انا ذاتي، وكنت واقف معاه وسالتها من عوض اخوها. اشرب ستيم. وقالت لك شنو؟ رعاية كيف؟ حباب المر. ان شاء الله كويسة. تمام والله الحمد يا اخي لله. مبروك العربية على عوض اخوك يا اخي. الله يبارك فيك، لكن مي حقته. مي حقته كيف يا اخي؟ ليه حقته يا اخي؟ لا لا، عوض اشتغل لي في شركة بتاع الدواجن، اشتغل سواق. يعني العربية دي ما جابتها للمرة الجديدة؟ قلت شنو المر؟ قلت لك بعدين بجي اسلم عليه وبجوه في البيت. يعني ما متزوجة انا مرتبه؟ تصور؟ اشترينا لهم سيت جديد وكدالات. والله يا ريس كتر خيرك وبارك الله فيك، ما قصرت تب. لكن انا يا ريس بقول نجيب لنا مدرب. وده اللي بيجري من وين؟ دي خليها علي، ندق لي عبد العزيز فوق الخرطوم وهو بتم الناقصة. طيب ما تم شنو؟ الناقصة. خير ان شاء الله. ممكن كده ماشي انا على الفريق. ماشي ناس الجيري. غرضك شنو؟ قالوا جابوا له مدرب جديد وعاملين له كرامة. يعني اشترى له بوكس جديد؟ اقول لك مدرب جديد تقول لي بوكس جديد. مدرب. Hey you, please my captain. I am very angry. I want to eat. قال شنو ده؟ والله يا ريس ما انا خابره، لكن بدور المترجم. اسمع، اضرب لعبد العزيز قول له رسلنا المترجم من الخرطوم. خير. مترجم ليش يا اخوان؟ هاي انت المرض مساعد ده ما قاعد ما ترجم ليه كل يوم؟ المر؟ هاي المرض مساعد. المر المنفسن ده المجنون ده؟ حسن هاي انت قال مجنن شنو؟ شنو؟ ما مجنن الانجليزي والترجمة والحاجات دي، ده مش كل يوم. رايك شنو هذا؟ نجرب يا ريس لكن ما انا خابره. سامح؟ عم تجيبه؟ ما بجيبه ولا كل سنة هوا. قد شبان فيش. يخش في مصارينك انت المدوقس. ها بنية المر اخوك وين؟ في الراكوبة. قاعد في الراكوبه والشغل جاه في محله. والله العظيم مشرفنا ومنورنا ومجيهنا وعليه اليمين البلد بلاك قاعدة ساكت. واو واو كيف حالك يا زول؟ ان شاء الله كويس؟ مشتاقين والله، نورت البلد وكم ما شالتك عيوننا نشيلك في ميداننا. ها نام مو مثل ما منامك. يا اخي ما تصبروا، انتوا الشفقة عليكم شنو؟ بس خلاص طيب الزول بالعربي الاول بعد ذاك نتكلم معاه بالترجمة اللي بنعرفها. مفاهيم والله. اسمع الليلة لقيتها المر. يا اخي لقيتها ما تسوقتوا خلونا ناهد، انتم مدربكم ذات مدرب عليه ايش شنو؟ هوراري هذا. ها؟ هوراري يور. I'm fine. انا قلت لك قدره والله قدره، المر قدره مرة واحدة. والله كنا حاملينه ساكت. هوراريو ثاني قلت له. ما شاء الله الله يقويك، ما شاء الله عليك. I'm fine. I'm fine. Yes. قال لكم اولاد الذين انتوا عمركم ما تتقدموا. دي حاجة واحدة انكم مهملين اللعيبة اهمال كبير. البند الاول الكلام اللي قالوا لكم ده، قال لكم اول بيت توالي اللعيبة دي من صباح الرحمن تدوم مديدة الليلة بلح وتدوا معاهم منو المترجم، وكان ما اديتوا تتغلبوا 90-0، والنص نهار تدونا قريب وتلقوا عايمه كي يسوي كذا والحجره ويشربونا. هاي هنا قال المترجم ده للموصيبه والجداد ده ياكلوا حي ميت، يجيبوا لهم كثير ويدون عصاير كثير ان شاء الله اي عصير بس يسووه. اها بالليل اللبن ما يفوتهم كله، كلنا مستنتي برا ليه ولادي كمان. What? والله ده الكلام اللي قلته هنقولها. هذا ها. ايوه. كان بيجي على الاكل ده بنفخة لك قرب. يس قال Okay, لك. okay, okay. Yeah. Now I want to see the players. قال لكم الناس ديل أم بقى ما شبعوا خليت كلها الله موتى لا منا عليها. وقال لكم بعد ده انتوا يس. قال انا كده؟ لسه. قول له دوف في خشمك. لا لا ما تخلوا اللي يكمل كلامه. Okay, okay. Now let's go. Let's go. اها بعد ده طبعا دي مفهومه وما دايرة لها اي ترجمه. ليتس جو يعني شنو؟ يعني شنو؟ نتخارج كده ريس تقوم شنو؟ بكشتك الماكنه دي وتبقى ماشي. بقيت قمت. ليتس جو جو. يا رحكاكه. We need power. قال لكم اللوبه بالسمن الصباح والله تنفخكم قرب. And good defense. وقال لكم الشطه القبانيت بتاعكم زي وما تاكلوها. قول لهم لياقتنا ضعيفة. قلقل في النار تقول لهم كيف؟ في نجس في فوسي النادي الفارات. What? نيدي. No problem from anything. قال لكم اي زول لعب معاكم خشن طقوه في رقبته، واللعب من الكسار من قدام ومن ورا اللي بيغلبكم. Yes. قال لكم تاني ان بقى زول كسب فيكم شكوى امرقوا من الفريق واشكوا الاتحاد. Anytime you are go and come, go and come, go and come. قال لكم امشوا اهلكم ودعناكم الله واحترموا المترجم، واي زول عنده قروش يا اخي مثل المترجم هو مارق. Okay, okay, go. شتتوا وامشوا على اهلكم. ثانك يو ثانك يو جود مورنينج يا بشر، ما تمشي يا ناس. عاد كلام يا بقة؟ تتغلبوا مثل الغريبة دي يا بقة؟ ده كلام شنو؟ معسكر ومدرب أجنبي ومترجم. نحن كلام المدرب ده ما أنا بارد إنه. الكلام اللي بيقوله المر بنسوي. المر قال لكم شنو؟ المر قال لنا الكرة دي من الحارس تقولها لا قدام. لكن يا بكا شوطين الكورة دي كلها فوق وفوق، اصله شنو يا اخي؟ هذا كلام المر. انت المر، انت المر، المدرب ده، المدرب المر شبته ده قال لك شنو؟ بقت خطة يمين يابعة علي الطلاق، علي الطلاق وطلاق ثلاثة، أطرد لك مثل غنماية نعيمة بنت حاج حمد. قبال لا تطرد مثل الغنماية لما يشتديك، اقول لك الكلام اللي قاله، المدرب ده قال الكرة دي تنزقل من الحارس للمهاجم، واي زول تلاقوه في نصكم، ان بقى حكم ان بقى لاعب ان بقى زول ما يتساي تكسروه وتشيلوه كراعه في راسه، ده ماركي. هاي هاي علي الطلاق الزول ده كذاب ساي. علي الطلاق زول نظم عربي، لكن انا ما هدي راحة.